أستطيع عن المجاز والنشاز. المجاز أولا لأنه مشيئة الله، والنشاز لأنه منعني من أن أقف لكم احتراما، لأن القصيدة والجمهور لأن القصيدة لا تتلاوى إلا وهي وأنت واقف. وأعتذر على هذا. اولا ثانيا اشكر جمعيه بلا حدود على هذه البادره الطيبه التي تجمعنا نحن وتلة الشعراء. هي بادره احب، كلما سمعت ان هناك بادره وامسيه شعريه اكون اول المبادرين، واسال عن التوقيت والزمان والمكان لاكون اما من المشاركين واما من الحاضرين. إذن أشكر كل القائمين على هذه الأمسية الشعرية. سأتلو على مسامعكم مقطع من قصيدة تحت عنوان مقامات عشق لذي الامرأة. سأبدأ تلاوة أو قراءة بالإهداء. إهداء إلى التي كبرت في محراب عينيها، لدي الحرف والمعنى لديها. إلى ظل امرأة ذنبها الغياب، إلى قلب عاشق صوته الرباب، إلى وحدها تستطيع قراءة الاسم. مقامات عشق لظل امرأة. في قبو ذاكرتي سنونوة فضاؤها بحة في القلب تختبئ، شمس نؤوم الضحى، قمر منها استحى. منذ ولدت ضحك الندى في وجنتيها، ومن مقلتيها أسئلة الوجود تبتدئ. حكاية جرحها نال، وكتابها صليب وعشق خطأ. وجع الدنيا فيها صار ربار، ونهر العين استحال حبر كتاب، وحبر الهوى ذهب لا يصدأ. بيني وبينها تاريخ من الغزل، وقصائد بين الجرح والأمل كلم ندي ليس يبرأ. جئتها من مناف العمر ضاربا في القصيدة، جئتها من بلدة بعيدة، بحزن يعقوب وغربة يوسف، بآلام أيوب وحسرة آدم. جئت أبحث عن أميرة إليها ألتجئ، كي يصير الحب لغة في دمي ويصير أغاني، فمن منكم رآني. فاضت قراب روحي ولست أدري أكتب شعرا أم دماي أريق. مواسم شوقي بالدموع تسربلت، والجروح بعطر الخزامى تضمخت. واسمك مواسم شوقي بالدموع تسربلت، والجروح بعطر الخزامى تضمخت. واسمك لو مر يجرحني ولست أطيق. فارت النور صبري من العذاب، وطال فصل الغياب، وأدمت قدمي هذه الطريق. وها أنا الآن أنام على نفسي من تعب، وأمضي دون ما سببي، أهوى شوكا للخطى يعيق. فاختصر يا قلب هذا الكلام، قضي الأمر وطالتك السهام. فنم محنط الرؤى عساك تفيق لقاء أو رحيل. إنه الحب قاتل وقتيل، وعدو لي وصديق. فهل هو أم وجع الذكرى دعاني، فمن منكم رآني. أمامي حزن وخلفي حب، وذاكرة من البنفسج والعسل. والحب عكاز روحي وبلسم جروحي، وإن رف الدمع في المقل.
أسير مرتعشا بحبي في الشتاء وأبكي آه ما أقصى مساءلة البكاء وأكتب فتصير أدمعي جمل وأنا ما كتبت قصيدة إلا بكى ألف ناي وأنا لم تزل هذه الذكرى تراود خطاي ولم يزل هذا الوجع يطرز أملي فيا صراحة الجرح والدمع ويا بلاغة الشمع متى أتوب أنا العاشق العذري من وقوفي على الطرر وأنت صرت كل نساء الأرض في امرأة وأنا صرت كل مواجع الدنيا في رجل وأنا كلما غنيت عاد الصدى مستوحشا وبكاني فمن منكم رأيك المقطع الثاني الذي سأقرأ عليكم هو من قصيدة تحت عنوان جدارية هوى عدي في النهواند تتماثل روحي للوقت والذكرى والهذيان أمد الخطى في المرايا وأسمي الحياة قصيدة وأسمي حبيبتي قصيدة أكتبها بدموع المجاز فأجرح المعنى ولا أجرح الصباح كي لا تريني يوما حزينا أمشي على ظلي أو أفتح نافذة في الجراح كنت أعبر حزني خيفة أن تسقط مني كل أسماء الهوى والحنين وكنت أبحث في عتمة الليل عن نافذة أو خصلة شعر تدلني إلى بقعة اليقين كانت الرؤى تتعب الوضوح ولم تفهمي هذيان الجروح ولم تلمس القلب المحنط عشقا ولم تفهم النرجس ولا لغة الياسمين كنت خفيفة الخطى وأنت تكللين جرحي في هدأة الليل بجرح أحلى فمن سرق القلب من القلب أين قيس وأين ليلى راح الهوى يعاتب الغياب بقصيدة يؤتتها قلب وناي يرتل أغنية للقاء عنوانها أنا آخر العشاق وآخر الشعراء أسير على أول السطر دوم وأسكن مثل القصائد لون البياض وأحلم خلف إطار الحداد بملحمة الهوى العذري وبراءة الأنبياء لعلي أرى الحزن في الفجر يدوب لعل الزمن ينقش على جبهتينا نرجسة أو فراشة أو عصفور جليل أو يضمخ روحينا بخرير مياه أو حفيف أوراق أو جرح ناي أو هديل أو نسيم يمسح الدمع عن ظهر القلوب فمن سرق القبلة من خدود الطفلة ومن سرق القلب من القلب أين عنترته وأين عبلة أنا من قرأ في عيون حبيبته المشتهات أولى أغنياته أنا النجمة التي كتبت في السماء أول الهوى وآخر حكاياتي مذ وطئت قدماي جنة هذا الحب حرمت علي فاكهة النسيان وأحل لي طعم الحنين وهذيان الجرح وجرح الهذيان كان بعض التراب على قصائدي زهرا وكان الحبر دم إنسان وكنت أنت وكنت أنت انكساري على حافة هذا العشق الذي كلفني ما أستطيع وما لا أستطيع في الهوى العذري لا أضيع عطرا ولا وجنا وإنما قيسا أضيع في الهوى العذري يخدش نشيج الكلام سكينة الألم والقصائد تجرف دمع القلم وكل الفصول تعاد ولكن لا يعاد الربيع آه يعاد الربيع ولكن ساعة الرحيل فمن سرق القلب من القلب أين متينة وأين جميل في الهوى العذري تغدو القلوب رموزا للوداع ويصير لفظ الهوى قابلا
للذراع وتثمر أشجاره براءة في العيون. في الهوى العذري تغدو الدموع رمز العناد، وتغدو العيون رمز السهاد، وترى الهوى يكلله صعتر وشجون، وتراني أحفظ كل قصص الهوى والجنون. في الهوى العذري تتسع الأسطورة، تتسع الأسطورة ويتسع معها جرح العشاق، يكبر القلب وتكبر لوعة الأشواق، فنسأل ما عسانا بالغير الهوى نكون، فكرة أم جسدا أم براءة أم رغبة، فمن سرق القلب من القلب؟ أين ليلى الأخيالية وأين توبة؟ ولم نزل نحيا وهذا الحب يذبحنا، ولم أزل أرتل الأغنيات، ولم تزل الروح متقلة بالذكريات، تشجو على بساط النوى تقاسيم وتر مسسته بأظفرك تاركة إياه حيران. لا، ليس قلبي طوع أمري كي ينسى أنه في عيد الحب يزور أطلالك ويهديك قصائد الأشواق قربانا. ليس قلبي طوع أمري كي ينسى من سقتني عسل لحاضها ألحانا، ومن صارت مرتقى شجن، ومن غدا وجهها وطني، ومن سافرت بي نحو مدن الماء وأرجعتني بعد طول السفر عطشان. ليس قلبي طوع أمري كي ينسى ما فرخ الهوى فيا من حرف أو كلمة أو جملة، فمن سرق القلب من القلب أين طرفة ابن العبد وأين خولة؟ لقد ضاق القلب بقافية لا يعرفها إلا القلب، فما عسى البوح يقول لو وصف، وما ترى الهوى يبدي إن سري عرف. حكاية هي كالليل أنزوي فيها ليحترق المساء المخملي، وأعلق الماضي على نافذة البكاء مطر. حكاية هي كالليل أعبئ التاريخ فيها شعرا، وأكور جرحي فيها قمرا، أينع الألم فيها قيسا مصلوبا، وفاكهة حزن لم تجد لها شجرة. يا من تذكرني عيناها بحدائق الأندلس، وأرى في نور وجهها نفسي، وردة الهوى ما زالت تسكب عطرة. فمن سرق القلب من القلب أين أنطونيو وأين كليوباترا؟ على غفلة مني تتكبد القصيدة مشقة هذا الجرح، وتعلقني فاتنتي قلبا فوق رمح، وتشدو كحورية في المعبد، وأنا الطفل في محراب عينيها طال وقوفي والباب موصل. جئت كطهر التلج معي قصيدة ونهر بكاء، وقلب واشمه حرف الفاء، ووجه كزهر اللوز أو أبعد يخبئ في حناياه شمس الأصيل، ويكره قلبه ساعة الرحيل، وتدرف مقلتاه لؤلؤا يشهد. أنت نور الشمس لنفسك ستخلدين وأمضي، أنت ما قالت نجمة في العلياء لعاشق على الأرض اصعد، أنت تاريخ هوى دائع الصيت. فمن سرق القلب من القلب أين روميو وأين جوليت؟ عزيز نور الدين العفيف، هنيئا لك بجرح الهذيان، وهنيئا لك بالانكسار على حافة هذا الجرح، هنيئا لك يا قيس تضيع. شكرا على حضورك، وشكرا على مشاركتك لنا هذا البوحة الشعري. ننتقل إلى